Antidote administered. أمريكا الجنوبية هي أرض مساحات مجهولة، ولكن إذا استثنينا الأمازون فهناك أيضا سلسلة جبال كبيرة من جبال الانديز بها عددا كبيرا من الكهوف الغير مستكشفة، وجبال الطاولة الغامضة ألتيبوي في فنزويلا، وصحراء أتاكاما، وأكثر من ذلك بكثير. في كل عام يسافر الباحثون إلى أمريكا الجنوبية لتأكيد أو دحض فرضية معينة. قام علماء كولومبيون وفنزويليون وإكوادوريون برحلة استكشافية مثيرة في كولومبيا بهدف استكشاف الكهوف على جبل ريتا كوبا بالانكو. الحقيقة هي أن المسافرين والسكان المحليين أفادوا أن النهر الجليدي المتراجع كان يكشف المزيد والمزيد من الممرات الغامضة في الصخور. في الوقت نفسه ازدادت الموجات مع البشر النحيفين، والتي من المفترض أنها سرقت الماشية والدواجن من السكان المحليين. عندما وصل الباحثون إلى وجهتهم وثقوا وجود 16 كهفا جديدا. في الوقت نفسه لم يستطع أحد حتى تخمين مدى عمق هذه المغارات العملاقة. أعطيت جميع الكهوف أسماء شرطية، وللدراسة تم اختيار ما يسمى كافي 4. تبين أن مدخله هو الأكثر ملائمة للدخول الآمن. وتجدر الإشارة إلى أن علماء الكهوف وعلماء الحيوان وعلماء الأحياء المحترفين شاركوا في البعثة. للامتحان دخل المشاركون في الكهف المحدد. كانت فجوة واسعة إلى حد ما، اتسعت مع تعمقها بعد 5 إلى 7 أمتار. كان من الممكن الوقوف على ارتفاع كامل. كان الجو باردا جدا في الداخل. أصبح من المستحيل تصوير كل ما كان يحدث بالفيديو بسبب الظلام الدامس. تداخلت الأشعة الخافتة من الأضواء فقط، لذلك تقرر استخدام جهاز رؤية ليلية وجهاز تصوير حراري. أول ما لفت الأنظار هو عدم وجود أي كائنات حية. لم تستطع الخفافيش العيش هنا بسبب درجات الحرارة المنخفضة والرطوبة العالية جدا. تعمق الممر بأكثر من 80 مترا ثم انقسم تماما. في الوقت نفسه كانت جميع الممرات كبيرة بما يكفي للمرور من خلالها، ومع ذلك كانت بعضها مغطى بالصخور والجليد، مما أجبر الفريق على العودة والسير في طريق مختلف، حيث حدثت المواجهة الغريبة. في البداية سمع صوت نقر غامض، ثم انطلقت صرخة مفاجئة من أحد أفراد البعثة. كان على يقين من أنه لاحظ مخلوقا بشريا نحيفا صعد الجدار إلى أحد التجاويف الموجودة أسفل سقف الكهف. كان شكله الظلي مرئيا بوضوح على المصور الحراري. تبين أن المخلوق من ذوات الدم الحار. أكدت المشاهدات تقارير عديدة من المرتفعات الكولومبية التي زعمت أن كائنات نحيفة شاحبة في بعض الأحيان قد تسرق الدجاج من القرى. حاول أعضاء البعثة إخراج ساكن الكهف من خلال توجيه عدة فوانيس في اتجاه الممر حيث كان يختبئ المخلوق. شعر جميع أعضاء البعثة فجأة بعدم الارتياح. كان هناك شعور بالاختناق والدوخة، وبدأت أصوات غير مألوفة تنتشر من جميع الجوانب. بينما هم في حالة من الذعر تدافع الباحثون إلى الخارج. من الصعب تحديد عدد الكائنات التي كانت في الكهف،
ولكن وفقا لتعليقات البعض فقد تعرضوا لنوع من التأثير. وفقا لبعض أفراد الفريق استخدمت هذه المخلوقات موجات دون الصوتية لإبعادهم. لم يتم العثور على أي معدات تقنية حديثة، مما يعني أن ممثلي الحضارات الغامضة في جبال كولومبيا يقودون أسلوب حياة بدائي، ومع ذلك من السابق لأوانه استخلاص مثل هذه الاستنتاجات، فمن غير المعروف عدد الأمتار أو ربما الكيلومترات التي تمتد عليها هذه الكهوف. ربما توجد مستوطنة كاملة تحت الأرض هناك. لدى الهنود القدماء أسطورة مثيرة للفضول تفيد بأن سكان الجبال الجوفية حاولوا إبعاد الناس عن أراضيهم. كانت هناك مذبحة وحشية قام بها الهنود، لقد دمروا كل مستوطنات العدو وأعادوهم إلى الكهوف، ثم ساعدتهم الآلهة على محاصرة أعدائهم لقرون عديدة تحت الأرض مثل ما يقولون. شيء آخر مثيرا للاهتمام، التقى كافيرز في قارات أخرى مع أشباه بشرية مماثلة. على سبيل المثال في الولايات المتحدة الأمريكية، كندا، أستراليا، الصين، الهند، سريلانكا، مدغشقر، منغوليا، مونتينيغرو، روسيا. المساحة الجغرافية الإجمالية أكثر من رائعة. يمكن أن تعزى بعض الحالات إلى الهلوسة والخداع البصري والخيال النابض بالحياة، ولكن لا يمكن أن يكون السبب هو أن الجميع ينشر تقاريرا مزيفة. لذلك يبدو أن الممثلي الحضارات المجهولة يمكنهم العيش تحت الأرض، والتي وإن كان نادرا يخرجون إلى السطح في المناطق الجبلية من كوكبنا.